المقدم ديال البرامج وديال استوديوهات قنوات بين سبورت سابقا، عن حفيظ الدراجي، عن تدويناته وتدويناته دائما يعني فضيحة اللي هو يعني ماشي لينا حنا، هو دائما تظهر العداوة ديالو على المغرب، على الشعب المغربي. كاين واحد التدوين الان ولا واحد screenshot، يعني تصويره خارجه ما عرفناش واش بصح ولا لا، ولكن بزاف الناس قالوا انها حقيقية، بحكم ان البنت اكدت، البنت اللي راسلاتو وباش جاوبها في تويتر، اكدت صحة الادعاء ديالها عن طريق فيديو، جوج فيديوهات، ادلة عبارة عن ان حفيظ الدراجي هو الذي كتب تلك الرد القاسي على المغاربة. اذا كان رد صحيح ففضيحه لك، فضيحة لك ولاخلاقك يا حفيظ الدراجي. المهم انه اظهر عداوة كبيرة على المغرب. المهم شكرا للمشاهده، لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس، like باش ننتشر الفيديو. شكرا لكم بزاف.